أسطورة تويوتا. هذه السيارة أبوك يعرفها، يدك يعرفها، عيالك يعرفونها. هذه السيارة شيخ من الشيوخ المواتر. اليوم في هذا الفيديو أقدم لكم تويوتا لاند كروزر LC 300 بحرين سبيكس. خمسة وستين بالمئة من مبيعات اللاند كروزر العالمية موجودة في الشرق الأوسط وأغلبيتها هني في الخليج. عندنا موديلات ما بتنزل إلا عندنا في الخليج. في البحرين عندنا الله يسلمكم نوعين من الجي اكس ار، مثل ما تشوفون هالجي اكس ار الجميل عندي الكحلي، هاي بيكون جي اكس ار 3.5 توين تيربو 10 تباديل، هاي بيكون اللي هو الميد رينج. وعندنا هني البرونزي الجي اكس ار، اول شيء بيكون اول فئه موجوده اللي هي ماكينته الاربعه 6 سلندر 4.0. وعندنا في قمه الهرم الفي اكس ار ما بينزل الا في الخليج اللي هو توب اوبشن فول اوبشن بلون الجديد الابيض، لونه جميل جدا مايل على الصدفي مع الخطوط الجديده اللي تشوفونها على الجنب. اللاند كروزر LC 300 سياره كليا من الارض للسقف، كل شيء جديد فيها، الشاصي جديد، البانلز جديده، التكنولوجي جديده، الماكينه جديده، ما في شيء منتقل من السياره القديمه للسياره الجديده، تم تحديثها من جميع النواحي بطريقه مو طبيعيه. يعني حتى من تقعد فيها تشوفها مختلفه جدا عن LC 200، والLC 200 اسطوره بحد ذاتها. TNGA بلاتفورم هو فريم وبادي موجود فوقه، بس طريقه اللحام البادي على الفريم على الشاصي تم تغييرها وزادوا قوه السياره ب 20%. تماسك السياره اوريدي اللاند كروزر قوي جدا وتعرفون انتم في الطرق الوعره، وقوه الفريم ماله تخيلوا انه زاد 20%. فهاي السياره بتكون وايد قويه جدا، وبعد باستخدام المواد الجديده الالمنيوم، في كربون تحت موجود تحت السياره، خففوا السياره ب 200 كيلو. فعندنا سياره اخف، عندنا سياره اقوى، وعندنا محرك جديد الفي 6 التوين تيربو 409 حصان و10 تباديل، فالسياره بتكون بعد اسرع. اول شيء شد انتباهي في هالسياره كان لونها. احنا نعرف ان عندنا في الشارع سيايير بيض في كل مكان في الخليج بسبب الحراره بسبب الغبار، فهو اكثر لون مفضل حقنا احنا في الخليج. حتى ثيابنا بيض، لونها الابيض مايل على البيرل، والخطوط الذهبيه اللي موجوده فيه مميزه جدا. فهاي اول شيء لفت انتباهي ان لونها وايد جميل، وبعدين بديت اشوف الخطوط الجديده اللي موجوده في السياره. ثاني شيء عجبني في السياره كان البانيت. هاي النفختين اللي موجودين في البانيت من برا تشوفهم عاديين، بس اذا قعدت داخل المقصوره تشوفهم داخل المقصوره فيري اجريسيف، جبار شكل الموتر وايد حلو، فتعرف انت بالضبط وين مكان الموتر. اول شيء بنشوفه قدام السياره اللي هو الاضاءات والانوار الجديده. عندنا دي رانينج لايتس شكلهم وايد حلو، دايموندز موجوده داخل، فيهم عدسات. بعدين نبتدي نشوف الفتحات. هذه الفتحه في الجنب انا اول فتحه شفتها اونلاين وكنت بعرف شنو وراها، فاذا تطالع داخل الفتحه بتشوف ان السايد ماونتد انتركولرز موجودين. فالانتركولر ما تحجب الشغال الرئيسي، عندنا 2 انتركولرز في الفتحه يمين والفتحه يسار، فالحراره تاكدوا واحنا عندنا في الصيف مع التيربو ما عندنا اي اشكال. عندنا الفتحه الرئيسيه هني موجوده، فيها مراوح ضخمه قدام، فالتبريد مثل ما نعرف مع الكروزر والتويوتا عامه ما عندنا اي مشاكل فيهم. عندنا هني كاميرا جديده، هاي 360 كاميرا، عقب شوي بنراويكم اياها شلون نقدر نشوفها. عندنا شعار التويوتا الجديد طريقته مختلفه، اول مره شفناه على التويوتا سوبرا الجي ار سوبرا، هذه بتشوفونه بس على الفي اكس ار، لان في الجي اكس ار العادي شكله مختلف. في الجنب بتشوفون عندنا رنجات 20 انش وعليهم اول ترين تايرز، فتقدر تستخدمهم في الشارع، تقدر تستخدمهم في البر. 265 في كل الزوايا، اذا عندك سياره 4 ويل درايف لازم تكون التواير كلها نفس الحجم لان عشان ما يخترب عندك الديفرنشلز. بتشوف عندنا هني كاميرات في كل جنب من السياره موجوده كاميرات. عندنا السايد ستيبس، عندنا الخط هني الذهبي جميل جدا، واحلى شيء احلى شيء عندنا 70th anniversary بادج هني موجود في اخر السياره، فهاي بيكون موجود حق هاي السنه ويميزها عن السيارات اللي بتنزل في الجنريشن الجاي. اللي يميز الفي اكس ار والجي اكس ار التوين تيربو، عندك هاي العلامه اللي موجوده توين تيربو ستوك، تعرفون يا الجماعه ايش بنسوي فيه. عندنا الباب
قطعه واحده، اول مره بيكون قطعه واحده في اللاند كروزر. عندك الديزجنيشن هي موجود الفي اكس ار والله جي اكس ار والله الجي اكس ار الثاني بدون التوين تيربو. عندنا كاميرا موجوده فوق الرقم، عندنا تو هوك، وعندنا الله يسلمكم كيك تو اوبن، فاذا حطيت ريلك تحت السياره الباب بيتبطل بروحه. وحين الله يسلمكم بنراويكم المقصوره الداخليه حق الفي اكس ار. اول ما تدشون السياره جميله جدا، تويوتا القديمه الممله راحت، هذه التويوتا جديده جميله، كل التفاصيل اللي موجوده فيها جميله جدا. اول شيء نشوفه في داخل الكروزر بتشوفون عندكم الشاشه هني ضخمه 11 انشز، وعندنا شاشه ثانيه موجوده هني 7 انشز. الستيرنج ويل جميل جدا، قبضته وايد حلوه، سماكته صح، الازرار موجوده توزيعها صح. صعب في هاليومين تشوف سكان اللي مرتب، لانه وايد في انواع محفوسين. كل شيء مرتب في المقصوره صح، وكل شيء محسوب له. اغلب السيارات حتى السيارات الجديده ما فيها اماكن صح حق التليفون، حتى لو كان عندك تليفون كبير عندك مكان صحيح هني وحتى تقدر تسوي له تشارج. تصميم المقصوره صح، كل شيء في مكانه. عندنا الاي سي في مكان واحد، عندنا الاوديو في مكان واحد، عندنا الدرايف ترينز كلها في مكان واحد. مو بعض السيارات في كل مكان تدور وين الحبه، ساعات ما تدري وين الله حطها، فهذه شيء يعني اعطيهم 10 من 10 في الاجرونومكس مال السياره. الكراسي مريحه جدا، يعني كنا نتكلم مع الشباب هني في الوكاله يقول لك السياره خذوها حول العالم، they tested it في كل مكان جربوها. حتى المصمم الرئيسي خذ ال سي 200 ومشاها 3 ايام في استراليا فوق 10,000 كيلو، بس يبي يشوف شنو الاشياء اللي يقدر يطورها في السياره. فاكثر شيء طورها طريقه القعده، السيتات، راحتهم، قعدتهم، النفس مال السياره، كلها هاي تغير وصوروه وطوروه. عندك شيء واحد بنلاحظه ان السياره قعدتنا في ال سي 300 مقارنه مع ال سي 200 راجعه على ورا، والكراسي اللي ورا بعد اكثر ورا تقريبا 10 سنتي عن الكراسي اللي قدام، فعندنا مساحه اكثر في هذه السياره ونقدر نحس فيها. في ال سي 300 عندنا درايف مودز وايد وخيارات، عندنا حق الشارع، عندنا حق البر، عندنا درايف مود لو ضغطناه هني وفرينا ذي الحبه بنشوف عندنا الدرايف مودز، عندنا ايكو، كومفورت، نورمال، سبورت بلس وكاستم، وكل واحد بيغيرنا طريقه سياقه هاي السياره. الثروتل بوزيشن، الثروتل ريسبونس، السسبنشن، ادابتيف سسبنشن بتتغير عندنا على حسب الطريقه. واذا نبي نطلع على البر عندنا المالتي تيرين سيلكتر هني بعد نفس الشيء، نقدر نخلي اوتو، عندنا ديرت، عندنا ساند، عندنا مد، وعندنا ديب سنو، فكل واحد عندنا مود مختلف، فنقدر نغير الريسبونس مال السياره على حسب احنا الوضع اللي احنا موجودين فيه. تقريبا عندنا اكثر من 12 خيار حق طريقه اللي احنا نمشي فيها السياره. وهني عندنا عند الجير عندنا الديف لوك، الفور ويل هاي، فور ويل لو، عندنا الهاند بريك، وعندنا البريك هولد موجود هاي عجيب حق الترافيك، وعندنا حتى طريقه اللفه اللي تلف السياره. في عندنا هاي الزر موجود لو نبي نلف في مكان ضيق نضغط على ذي الزر بيقفل لنا تاير واحد وبيخلي التواير الجنب الثاني تتحرك، فتلف اللاند كروزر دائره اصغر من الدوائر العاديه. يا جماعه الخير بس نرجعوا الكرسي ورا السياره صارت وايد اريح من قبل، عندي مساحه ماخذ راحتي. لو اليهال عندي طالع خط بنروح الكويت والله بنروح الرياض والله بنروح جده، عندنا مساحه على راحتنا، واللي قاعدين ورا بياخذون راحتهم. عندنا شاشات هني كبار ومفصولين عن الهيد ريست فما بيضايقون السايق. واحسن شيء عندنا كولينج سيت في الكرسي اللي ورا، فالواحد يقدر يتبرد في حر الصيف، هذا بيكون شيء وايد ممتاز. غير ذي عندنا HDMI حق اليهال، عندنا USB تشارجرز لو احنا رايحين البر نبي نشرج اشياء، في USB تشارجرز في كل مكان. عندنا JBL سبيكرز هني موجودين، وبعد بتحصلون JBL هيدفونز حق اللي قاعدين ورا ويصيرون يستمتعون في الانترتينمنتس اللي موجوده في الفي اكس ار. اول مره في اللاند كروزر عندنا مساحه كامله نقدر نستخدمها في الصندوق. الكراسي العلاق اختفت، الكراسي موجوده هني في الصندوق تحت، وعندنا الكنترول نقدر نرفعهم وقت اللي نبيهم، واذا عندنا اشياء نبي نحطها نقدر ننزلها ونستخدم المساحه كلها. في السيارات القديمه ال سي 200 كان العلاق يغربل الواحد ما يقدر حتى يدخل اغراضه. غير ذي عندنا هني الله يسلمكم بورت حق البر كهرباء كبير، فاي اغراض عندكم تقدرون توصلونها، فتقدرون تستخدمون السياره كانها جنريتر حق المخيم وطلعتكم في البر.
شخصيا انا اكثر شيء شدني في اللاند كروزر وان حبيت ان اتعرف عليه اكثر هي ماكينته التوين تيربو 3.5. السياره تولد 409 حصان و480 تورك، يعني السياره بتشيل روحها شيل، وخاصه ان هي وزنها غلب 200 كيلو. ضيف العشر تباديل على هالمعادله والسياره بيكون ار بي امها تحت، يعني لو عندنا احنا في الخط السياره قاعد تمشي حق ساعات طويله الار بي ام بيكون تحت، السياره مريحه ما تصرف بترول، وامكانيه التيربو على راحتكم. لاند كروزر الجديده جميله جدا، ودنا نراويكم اشياء كثيره وفيها معلومات، اشياء وايد سبيسيفيكيشن تفجر الراس، والصفات اللي موجوده ما تخلص، من الكاميرات، من ال 360، من الدفلوكس، من الفور ويل درايف، من الانتيرير الجديد، كل شيء فيه معلومات كثيره. فانا انصحكم اذا تبون تعرفون عنها اكثر تواصلوا هني عندنا في الوكاله مع ابراهيم خليل كانو، الشباب ما بيقصرون وياكم في اي شيء تتعرفون على هذه السياره. وان شاء الله في فيديوهات ثانيه نقدر نراويكم شلون السياره تمشي في الشارع واشياء اكثر. وحطوا اسئلتكم تحت في الفيديو حتى اذا سوينا الفيديو الجاي ان شاء الله نقدر نجاوبكم عن هذه الاسئله كلها بالتفصيل ان شاء الله. ان شاء الله عجبكم ونشوفكم في حلقه جايه.